على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. روي عن فاطمة الزهراء عليه السلام بنت رسول الله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي عمي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة. قلت عليك السلام. قال إني أجد في بدني زوفا فقلت له أعوذ بالله يا أبدا من الزوف. فقال يا فاطمة أعيذني بالكساء اليماني فقدني به. فأتيته بالكساء اليماني فقدته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. صل على محمد وآل محمد. وما كانت إلا ساعة ويدعو للحسن فتقبل وقال السلام عليك يا أمه. فقلت وعليك السلام يا قرة عيني وسمرة فؤادي. فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله. فقلت نعم إن جدك تحت الكساء. فقال الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء. فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حاجي قد زدت لك. فدخل حسن تحت الكساء. وما كانت إلا ساعة ويزيد بن الحسين فدخل وقال السلام عليك يا أمه. فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وسمرة فؤادي. فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله. فقلت نعم إن جدك وقال تحت الكساء. فجمع الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه والسلام عليك يا من أنفعه الله أتأذن لي أن أدخل معكما تحت الكساء. فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافي أمتي قد زدت لك. فدخل حسين تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. وأقبل ذلك فرسا علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت وعليك السلام يا بدسا ويا عامر المؤمنين. فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عم رسول الله. فقلت نعم إن جدك وقال تحت الكساء. فقال نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء. فقال له وعليك السلام يا أخي ويا وزيري وخليفتي وصاحب اللواء قد زدت لك. ودخل علي تحت الكساء. ثم أترك نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أباه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء. فقال وعليك السلام يا بنتي ويا بزتي قد زدت لك. فدخلت تحت الكساء. ولما كنا جميعا تحت الكساء أخذ عبد رسول الله بكرم الكساء وهم بيد اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامدي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم. أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن صالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحب
صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأصرف عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. وقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سلطان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا بمحبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن رسالته هم فاطمة وأبوها ووحيها وبنوها. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال جبرائيل يا رب أذن لي أن أهدى إلى الأرض ليكون معهم سادسا. فقال الله تعالى نعم قد أذنت لك. فحاول الأمر جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله. العلي الأعلى يقرأك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أزنا لي أن أدخل معكم وهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله عليه السلام يا عمي وهلاه إنه قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال لي يا رسول الله أقبل ما يجلسنا هذا تحت الوساد بالفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالنبي وصفاني برسالة نبيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيئا ومحبين إلى أن نزلت رحمة وحفظ بهم الملائكة واستغفرت لهم أن يتبركوا. فقال عليه السلام إذا والله فزنا وفاز شيخنا ورب الكعبة. فقال لي رسول الله صلى الله عليه وآله ثانيا يا ليو والذي ما سلم لك نبي وصفاني برسالة نبيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيئا ومحبين وفيه محموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال عليه السلام إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيئنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد. दाखिले ख्वाब में देखो इसे एक रुपए बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह एक नहीं दो तबीयत आज रात